يعني معناها اتفضل انزل. فجه الشاب وهو نازل، السواق بص في عينيه لقاه كان بيبكي وباين ان في حاجه مزعلاه، وما لقاش حاجه غير السيجاره يطلع فيها همه. فقام السواق بسرعه لحق الموقف بشياكه وقال له انا مش راكن عشان انزلك، انا ركنت لحد ما تخلص السيجاره براحتك، عشان هدخل البنزينه فول العربيه ومش هينفع ادخل وانت مولع السيجاره. فقام الشاب بص للسواق بابتسامه عشان جبر خاطره، وقام رامي السيجاره من غير ما يخلصها وركب تاني. المهم ان السواق طلع بالعربيه من غير ما يدخل البنزينه، فكل اللي راكبين في العربيه ضحكوا بما فيهم الشاب. فالسواق قطع ضحكتهم وسأل الشاب انت نازل فين؟ فرد عليه الشاب بابتسامة وقال له عند مستشفى الأورام. والعبرة من القصة فعلا صدق والله اللي قال جبر الخواطر على الله. وما تنساش لو عجبتك القصة تصلي على سيدنا محمد في التعليقات.